صباح الخير عليكم الوليدات. وفي الفيديو ديال هذا النهار معنا طه ايس. هذا انا طه الصغيور، هاز كرة ديال ميكا متقلع عليا. كبرت كنلعب كرة، وقت ما عندي وقت خاوي غيخصني نلعب كرة، واخا نكون بوحدي غنلعب كرة. ال lifestyle ديالي كان محدود لحاجة وحدة هي الكرة. طه الصغير غيكون فرحان بزاف الا عطيتوه غير كرة. نسيت راسي، بقيت كناكل كناكل، كنزيد ناكل، كنعاود ناكل، كناكل. المهم ما كان غير طه ايسو او طه السلامي تزاد سنة 1994 من اب وام من اصول مغربية، خديجة وعبد الواحد. حل عينيه وسط عائلة من اثرى العائلات في المغرب، وهو حفيد اشهر ممول حفلات في المغرب رحال السلامي. قرا في كازا، توصل للباك، حصل على شهادة البكالوريا وخرج من المغرب باش يكمل قرايته في دبي وفرنسا والانجليز. مني كمل قرايته.